استاذ فد نكتة، يقول لك اكو فد واحد اتزوج صينية، صبيها شاي ويق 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 ويق. يقول لك اكو فد واحد او فد وحدة تزوجت كوري، خدرت بيه شاي. ايش تنصحني اني ثالث؟ انصحك تقرا من هسه لا سخت. نور نوركم نوركم نوركم. شنو سر خدودك؟ سر خدودي؟ ايش بيها؟ بشرفكم لا تسألون عن الدراسة لأن أنا جزعان، سألوا على غير شيء. شوفوا هسه احنا راح نبدا نصعد. I love you جويس نطقخو. زين هسه ايش راح نسوي؟ مثلا راح نقبل، خلينا نشوف بالبداية نبلش بعبد الله. خوش نصعده. اتصال عبد الله. السلام عليكم يا عبود، شلونك استاذ؟ شلونك حبيبي؟ كيف الحال والاحوال؟ شلون صحتك استاذ؟ نورتني يا عبود. استاذ انا احبك. فدوى قلبك وانا هم احبك. وانا اموت عليك. فدوى قلبك وانا اموت على خشمك. بس اصلا ما صدق اصعد وياك وعدي. فدوى قلبك. لا عين انت تدفع الكروه لا عبالك. زين راح نسوي لك تحدي بسيط عبود، وتوكل والله اذا فزت بالتحدي نعطيك شوكليت سفري. يلا. قول هل خنيف سايتين؟ خنيف سايتين من؟ والله ما ادري. جدول قلبك ولا يهمك ولا يهمك. استاذ اي حبيبي استاذ يقول لك هاي بشرتك حلوة، ايش تحط لها؟ حط لها عقاب مال محلبي. لا بسولف لكم عليه، اكو فيديو موجود ان شاء الله. استاذ انا احبك والله. يلا استاذ راح انزل انا. موفق يا روحي. يلا عيني هذا هسه انت شنو كل واحد له ساعة يعني من يمك اخرج اطلع من الحضرة. حبيبي كل الهلا بيك، صباح الخير حبيبي. زين نروح الى ايليا ابو ماضي نشوف. ايليا شنو ولا تحط له؟ مساء. هاي بعد طوايف تهيسني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، أهلا وسهلا. شلونك أستاذ؟ يا أهلا وسهلا بيك، ونورتينا بالبث، وإن شاء الله يا رب موفقين بإذن الله.